اهلا وسهلا. قبل شوي رجعت من الشغل، وطول الوقت وانا في الشغل كنت عم بفكر انه بتكون فكره حلوه اعمل فيديو قصير احكي فيه عن اللي عملناه اليوم. زي فرصه حلوه انه تسمعوا شوي عربي وتتعلموا لما كم من كلمه جديده. فحنبلش من الاول. اليوم كان في شركه، مش شركتنا، شركه تانية. في حدا طالبهم انه يجوا يصلحوا باضرار انه جاي من ورا المي ببيتهم. وهاي الشركه بدهم عشان يوصلوا للمحل اللي فيه الضرر لازم يفوتوا من غرفة تانية، غرفة مليانة أغراض. كله أغراض، إنه جوارير، رفوف، تخت، خزانات، كل شيء. بدهم لازم على الحيطة اللي بين الحمام وهاي الغرفة يشتغلوا على هاي الحيطة. فاتصلوا بالشركة اللي فاتصلوا بشركة تانية اللي هي الشركة اللي أنا بشتغل معها دائما، وزي بوظفوهم إنه يجوا يشيلوا كل الأغراض اللي بهاي الغرفة ويضبوهم بصناديق، يفكوا كل إشي، يحطوهم صناديق ويحطوهم محل تاني. وهاي الشركة اتصلت بالشركة اللي موظفتني أنا، وبعتوني أساعد هاي الشركة تساعد هذيك الشركة. فشوي بتضحك كيف بتشتغل، إنه هدول بالبيت اتصلوا هدول نفسهم بدهم مساعدة، فراح اتصلوا بشركة تانية، وهاي الشركة التانية بدها مساعدة، راح اتصلوا بالشركة الثالثة، وهاي الشركة الثالثة بعثتني لهدولاك وبلشنا الشغل هناك. فتنا على الغرفة، كانت غرفة مش ملموسة، يمكن من الثمانينات، من اللي فهمته من العجوز بالبيت إنه ابنها درس طب أو هيك إشي، بعدين طلع من البيت زمان وتركت الغرفة بالضبط زي ما كانت هو هناك. قعدنا نفكك بكل إشي، نفتح الجوارير، نفتح الخزانات، كل إشي كان جوا، كتب، صور، ملفات، كل إشي وراء، ألعاب، كل إشي. حطيناهم زي صناديق بكراتين، مش صناديق، حطيناهم بكراتين كبيرة، كرتونة بعد التانية، عبينا كل الاشياء حطيناهم بالغرفة اللي جنبها. بعدين قعدنا نفك كل الرفوف اللي على الحيطة، كانوا كلهم ملزقين من ورا، وكل البراغي كانوا منهم شوي مكسورين قد ما هي قديمة. فكناهم كمان حطيناهم بالغرفة التانية. قعدنا بعدين هو اللي بيشتغل معي قعد، ما بعرف، حط زي أسد أو إشي على الحيطة وراها، قعد ينظف فيها. مطهر، مش أسد، حط مطهر. وبعدين قعدنا نفك كل شيء تاني، خزانة كتير كبيرة من الأرض للسقف واصلة، كمان فكيناها كلها حطيناها بغرفة تانية. يعني لفينا السجادة وكمان طلعناها برا. هذا كان كل اشي عملناه. اخذت بالكامل 4 ساعات، كمان مع الوقت اللي قضيناه بالسيارة. رجعنا على المدينة، خلصنا كل اشي اللي دخل بالاوراق تاعون الساعات اللي اشتغلناهم، وخلص قالوا لي توكل على الله، مع السلامة. هذا كان أول يوم بهدول الشهرين اللي بس بنشتغل فيه 4 ساعات. بالعادة اليوم الوحيد اللي بنشتغل فيه هالقد قليل. بالعادة بنشتغل أقل شي 8 ساعات، ومرات بتطير بتوصل 10 ساعات. فعشان هيك أنا راجع على البيت متحمس كل طاقة، وعملت الفيديو على طول. فهذا كل إشي، مفيش كتير ينحكى. بتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، شكرا لمشاهدتكم، وبشوفكم بالفيديوهات الجاي.